هنا خضور صاعد ب9 حسابات وصوت ما عنده. باوله حصد خضر زنزال الغربية وكتلته بالنعال على يد ود الحلة، على يد اسطورة. باوله خطية طلبه الحلة وجو ناتشوما بالاتصال. وانا صوته خضر ابن القهوة. شنو اختنقت؟ ابن ام العيوصة عندك 9 حسابات ما عندك صوت. شوف حسابات خضر. صوتك وين خضر؟ نايم قاعد ابن ام العيرة. الغربية دخلت انذار. وين صوتكم هاي الغربية؟ خطية عطل المايكات خضور، مالتكم هذا حسابه وهذا حسابه وهذا حسابه وهذا حساب خضور وهذا حسابه. شوفوا كم حساب صاعد؟ باع حساب خضر، هذا حساب خضر وهذا حساب خضر وما عنده صوت، وهذا يخلق وسط ابن الحلة. عطل مايك خضر.